كثر خير الدولة وكثر خير الرئيس وكثر خير وزارة الصحة، كثر خيرهم الكل. المهم حلوا لنا الحدود يا ولد عمي، رانا كنا 3 سنين ونحن نستنوا فيها. نحن لهنا في بوشبكه ثاني الناس مساكين، شوف لا خدمة لا قدمه، الدنيا حابسه. وكثر خيرك السي تبون من عند خوك جابري عبد الباسط، راني هنا قدامك وان شاء الله تلحق ان شاء الله. تحيا الجزائر، vive l'Algérie، vive l'Algérie. حدث كبير كنا نستنوا فيه مدة عامين ونص من اللي قفت الحدود. الحمد لله، راهو الليلة راهو عيد، راهو فرح كبير. الشعب كله راهو فرحان زاهي. من ضمنها التجارة حبسنا. الحمد لله درك رانا تحركنا، تشوف ربي يبارك، حالو درك معمر ما كانش كيما هكا. عندنا حوانيتنا كنا قافلين 3 سنين، ال matériel فزد لينا ودرك الحمد لله ونشكروا تبون. حنايا دركا رانا رايحين لخوتنا التوانسه، راهو داخلين دركا، بربي رانا تلمينا كيما كنا ملمومين قبل عامين وحنا نستناو فيها. الحمد لله عندنا 3 سنين ونحن نستنوا في اللحظة دي، نستنوا في اللحظة دي والحمد لله يا رب. ونشكر السلطات، نشكر السلطات اللي فتحت لنا الحدود. حياة جديده، nouvelle vie، nouveau départ، تاع تبون. راني في 3 سنين مسكر، واليوم يعني الحمد لله لك يا ربي فتح علينا ربي، ان شاء الله عتبة خير هكذا، واليوم يعني حسينا بالفرحه يعني على الجميع. راني سهلت ça y est، راني نجيب طاكسي تاعي لهنا هنا نسهل بربي ان شاء الله راني داخل، هاوليك تانسو الحمد لله راهم سهلونا الامور ها.